الرحمن الرحيم الفتاح العليم. السلام عليكم البنات ومرحبا بكم. معكم اسماء من قناه لو موند دون غان. في الفيديو تاع اليوم راح نخدموا كرتونه قابسه تاع صبابط حشاكم. دونك راح نعاودو نستعملوها في حاجه واحده اخرى. ما نستعملوش بزاف صوالح. خاصنا الموس، خاصنا كرتونه كيما قلت لكم، كولا قاطفه وصوالح اللي عندكم تقدروا تخدموا بهم. انا نعطيكم برك لو موديل وانتم كملوا كيما راكم باغيين. سينو هذا لو موديل هو اللي تنجموا تخدموا به لا بواط تورك، هذوك اللي راهم تري على مود. نفس الطريقه اللي انا نخدمها دروك هي اللي تخدموا بها ال ال لا بواط تورك كيما قلت لكم. سينو انا غير لا ديكوراسيون نبدلها وكل واحد يدير كيما يبغي هو. وكيما قلنا كاع في لا بروميير فيديو، ماشي اي حاجه تنقص، كاين دي شوز لي ريوتيليزابل وحنا ما نعرفولهمش نقيسوهم. دونك وهذا سيت ان اكزامبل. صافي هذه تنعاد اون فيديو دي اي واي ولا اون فيديو اللي تقدروا ديروها مشروع مربح. نسحقوا كيما قلت لكم كولا، نسحقوا قطيفه بيان سور والموس. هذا المطرح تاع الموس يدير 25000. على بالي شحال فيه طول شحال فيه عرض. الاسونسيال كبير ويكفيكم يبقى لكم. طايغ انا هذا كان عندي زياده على بها خدمت به، ولا بلوبار تاع الصوالح اللي غادي نخدم بهم كاع كانوا عندي، وعليها جاتني ليدي باش نخدم هاد لابواط. دونك نقيسوا العرض تاع لابواط ونفس هذاك العرض. انا لقيت فيها 10 سنتيم 10 سنتيم واه. نحن مقص غي شريط تاع 5 سنتيم وديروه كاع لو طوغ على لابواط باش لابواط تجينا غونفلي. انا رايحين نديرو دو كوش. بروميير كوش فيها غير 5 سنتيم، لا دوزيام كوش غادي تجي ندوراو. سا ديبون شحال تجي فيها، غادي نحسبو بالمسطره ولا نحسبو بهذاك اللي عندكم متر. انا عندي مسطره بلاستيك صافي نطيق ندورها. شوفوا هنا الموديل كيف راني نوريلكم. صافي غادي يجي داخل هذاك الداخل هذاك تاع 5 سنتيم ويجي فوقه هذا اللي تجي كبيره. تحسبوا كيما قلت لكم بالمسطره ولا بهذاك لو روبون متر اللي عندكم باش هكا يجي لو موديل بومبي ما يجيش. بعد ما كنت لصقت هذاك الشريط الاول تاع 5 سنتيم هاو كي جا داير يجي كاع نديرو كاع لو طور. بغيت نعطيكم اون استيوس ولا ان كونساي اللي هي كي ديرو لا بروميير كوش نورمال اذا درتو دي شوت ولصقتوه. سينو اذا درتو لا دوزيام كوش لا ما ديروش دي شوت باسكو غادي يبقى لكم هاد ديفو كيما راكم تشوفوا فيه. لازم يكون عندنا مطرح طويل باش لو طور يقدنا نيشان محيط تاع كاع هذيك لابواط يقدكم، ما يبقاوش هذوك لي شوت وما يبقى لكمش هذاك الخط تاع الكولا مع تاع الموس. صافي لازم يكون نيشان ولازم يكون كاع بومبي وداير كيف سورتو مع القنوته ما يبقاش هذاك لو ديفو باسكو مع كي تبلاصو قطيفه غادي يبان هذاك لو ديفو. انا هنا لصقت من بعد ما فهمتكم كيفاه تلصقوا باينه. كي تلصقوا لا بروميير كوش تاع الموس عاودو لا دوزيام كوش غادي تجيكم بومبي. لصقوا بالكولا تاع بيستولي، وانايا لصقت بالكولا تاع بيستولي وزدت درت اكغافيز باسكو لي زاكغاف يحكموها غايه وزعما ما طيرش. باسكو دي فوا كي تكون عندكم هكا لابواط كلاصي من هاد الكرتون اللي يجي كلاصي ما غاديش تلصق لكم غايه تولي الكولا طير شغل. الكولا ما تشدش روحها في هذاك الكرتون كلاصي. سينو اذا شديتوها بالمسياسيك تاع النشير هذوك نورمال ولا ديروا لي زاغراف. احسبوا ديروا لو تور تاع بالمسطره كيما قلت لكم. حسبوا شحال ولصقوا. لازم كاع الطول تاع محيط تاع كاع هذيك لابواط هو اللي ديروه باش تجيكم جوست. زعما طريقه سهله بالبزاف. فوالا من بعد ما كنت قطعت هذاك اللي قلت لكم عليه ولصقت بالكولا وبيان سور تاني بلي زاغراف كيما قلت لكم. راكم تشوفوا هنا لي زاغراف كيجو دايرين وحاجه سوليد وما تخافوش. فوالا لو ريزولطا تاع لابواط كي قلت لكم تجي بومبي. هذه هي لابواط. ما بغيتش ندير لكم بلو غرو غري ولا بهذوك الكرتون الاخرين تاع توني تاكس وكاع باسكو بالك ماشي متوفرين عندكم. انا عطيتكم هنايا اكزامبل على لابواط اللي عندنا كاع سواء تاع السيرفيس ولا تاع مواعين ولا تاع صبابط. دونك هادو نلقاهم بزاف. هنا دوك كيفاش ندير قطيفه تاني نحسب نفس الطول ونفس العرض ونخيط. ما نلصقش بالكولا، نخيط الجوانب بالبرا والخيط. في هنا كنت خيطت هذوك الجوانب تاع القطيفه كيما قلت لكم. هاي خياطه باينه. انا ما نلصقوش بالكولا باسكو
الكولا غادي يبان ديفو. سينو هنايا شوفوا جهه الاستيكيه هي اللي ديروها على الطول، مديروهاش على العرض، باش كي تبقاو تلصقوا هكا غادي تولي تتكسر. دائما ديروها الجهه الاستيكيه، شوفوا كي تجي شابه خدمتها. الاستيكي ديروها على الطول، ما ديروهاش على العرض، وهي قريبا مش غادي تتكسر. ومن بعد بيان سور تتلصق بالكولا كاع لو تور، نلصقوها من لاباز من تحت ونزيدو نلصقوها من فوق. الشكل النهائي تاع لابواط من بعد ما كنت لصقت لها القطيفه كاع بالبيستولي، وخدمت لها بلو كروغري. هذا كروغري خدمت لها لاباز باش ندركو هذاك الكرتون اللي راه باقي، ولا هذاك لو ديفو تاع القطيفه، ولا ليسونسيال ما يلقش كاع نخلو لو ديفو. كاع وين ما كاين لي ديفو لازم نقلعوه. نسيو نديرو لها كرتونه سور ميجور على حسابها ونلصقو كاع لو تور. مام هذاك القطيفه ولا الكولا تاع بيستولي دي فوا دير هذاك الشعر وكاع تاني لازم كاع نقلعوه، ما نخلو والو، ما لازمش نخلو لي ديفو الخدمه تاعنا. سينو طريقه سهله بزاف. وباش نديرو هذاك لو تور نديروه بهذا الخيط هذا، جو كرو يدير 12000 البوبينه، هذا اون ديتاي 12000.
وين ما خيطنا، وين ما كاين هذيك الخياطه تاع القطيفه، تما نبداو لو طور تاع الخيط تاعنا. طريقه بزاف سهله وماشي صعيبه ومش تستاهل الوقت. جينا للبلاع اللي نبلعو به القابسه تاعنا. بيان سور البلاعه غير هذاك تاع الكرتونه غير هو نستعملوه. هنا مانيش باغي ندير بلاع يكون بومبي بلا باللاواد ولا بالموس، انا راح نديره سامبل غير بالقطيفه. سينو لازم نديرو دو كوش باسكو راكم تشوفوا قطيفه ترونسبارونت وتبين سورتو اذا كانت القابسه كم فيها ديسان ولا فيها ديزاين ولا كش حاجه. لازم نقلعو هذاك اللوغو تاع شركه ولا لازم نقلعوه ونخلو، لازم كلش يولي يبان اون بلون. دونك لازمنا دو كوش تاع قطيفه بلاصو لا بروميير كوش، نزيدو لا دوزيام كوش، ومن بعد نديرو من الفوق لو ديزاين اللي حنا رانا باغيينه. دو كوش تاع قطيفه. شوفوا الكتبه ماهيش تبان هذيك اللي كانت باينه من قبل. كي ديروا دو كوش ما غاديش تبان. سينو كيما قلت لكم لو ديسان من فوقا على حساب نتوما راكم باغيين وعلى حساب كل واحده على حساب شي تبغي. انا هنا باغي ندير شكل تاع عروس، هذه رسمتها. دوك نخلي لكم لو ديسان في انستغرام، خليها لكم في انستغرام. اللي بغات امبريميها اللي تعرف ترسم تقعد تشوف فيها وترسم كيما انا قاعده نشوف فيها ونرسم، واللي ما تعرفش امبريميها ونقصيها نيشان على حساب على حسب ما هي مرسومه في ورقه. ومن بعد هذيك الورقه طبعيها في الفوطه، حطيها في الفوطه ورسمي، ولا حطي بابي كالك وحطي الورقه، ما تحطي بابي كالك وحطي الفوطه وكتبي غادي تخرج ترسمي تخرج اون بلون. دونك انا لصقتها اون ميليو هذيك العروسه، لصقتها اون ميليو باش ندير جوزيفين ولا هذيك لا دونتيل. كل واحد شي عنده كيما قلت لكم، كل واحد لا دونتيل اللي راه باغيها. سينو انا درت دونتيل اللي يسموها جوزيفين، هي اللي خدمت بها. دير 15 للوحده البوبينه، دير 15 لصقوها تري بيان بالكولا، وسيو تقلعوا هذاك الشعر تاع الكولا تاع بيستولي باسكو في الفودان تقعد باينه سورتو كي يكون في النوار.
سيو باش طوها باش تبان بلي زعما اون غوب راهي كونفلي. لو كان ما تطوش في الجوانب غادي تجيها، بصح كي تطو غادي تجيكم كونفلي. سيو باش تغونفلوها، سيو باش تطوها، سيو باش ديروا وحده تحت وحده، توجور الفوقانيه تقعد هي الفوقانيه والزاوجه تدخل تحتها وهي كيما هكا حتى اللي تكملوا حتى لتحتها. وهنايا نفس الطريقه اللي خدمنا بها البلا هي اللي خدمنا بها لتحت. دونك كيما خدمنا الفوقه لازم نخدمو تاني لتحت، نخدموها بهذيك الوظيفين باش تولي تبان غو بلونش. من الداخل بيان سور غادي نغلفوها بالساتان. عندكم هذا لو طوني تاكس، ما بغاش نخدم لو غرو بري باسكو يجي بزاف طري ورهيف وماشي سوليد. دونك عندنا 4 تاع لو طوني تاكس، 4 تاع الشرائط بيان سور محيط تاع لابواط. لو توركا تاع لابواط نخدمو هذا لو طوني تاكس، هاد الشرائط بلو طوني تاكس ولا بكرتون واحد اخر. اذا ما عندكمش هذا معليش ديروا الكرتون الاخر هذاك اللي يجي شويه سوليد. هذوك الكراطين نسيبوهم عند اليمونطاسيون ولا لصقوه كاع بالكولا تاع بيستولي ومن بعد نغلفو بلو ساتان. وهذه هي الطريقه تاع التغليف تاع الساتان. كيفاش نغلفوا لابواط بالساتان سهله، ما تديناش بزاف الوقت وما ماشي حاجه صعيبه اللي كومبليكي ما تنجمش تفهموها. هذه هي الطريقه. فوالا كيف جات لابواط من بعد ما كملتها وخدمتها وغلفتها من الداخل ومن برا وغلفت تاني البلا بالساتان. طريقه التغليف تاعها سقط تري بيان. هذه هي لا فيديو البنات، ما تنساوش تدعموني بجيم، اشتراك والضغط على زر الجرس، بارطاج اذا عجبتكم لا فيديو. ان شاء الله تسيوها. باي باي.